اليوم طالع لكم بالبجامة وجايب لكم واحد من التمارين المهمة على آلة العود. تابع الأخير حتى تعرفوا. خلي أعزفه لكم وبعدها أبدأ بالشرح. هذا هو التمرين وخلونا نبدأ بالشرح. التمرين هذا اسمه تمرين اكس ويعتبر من تمارين الكروماتيك، والتمرين ينعزف بالريشة المقلوبة يعني هابط صاعد. راح نقسم هذا التمرين إلى 4 أجزاء حتى يسهل علينا الحفظ. الجزء الأول راح يكون على الوتر الأول من جوا، رابع ثالث ثاني أول. الجزء الثاني راح يكون أول على الوتر الأول، ثاني على الوتر الثاني، ثالث على الوتر الثالث، رابع على الوتر الرابع. راقب الريشة. الجزء الثالث راح يكون رابع ثالث ثاني أول على الوتر الرابع. الجزء الأخير راح يكون أول على الوتر الرابع، ثاني على الوتر الثالث، ثالث على الوتر الثاني، رابع على الوتر الأول. ناخذ التمرين كامل. وتبقى تكرر بي. إذا تحب فيديوهات تعليمية مثل هذا خلينا like وسوي لنا follow واكتب لي تعليق وقل لي شنو تعرف هذا التمرين لو هاي أول مرة تسمع بي.